أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم فاستجبنا له فكشفنا ما به من وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك
سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير فاستجبنا له إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلنا وابنها
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أشد خلقا من السماء أنتم أشد خلقا من السماء بنيها
رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها
أخرج منها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم.